إخواننا المؤمنين في كل مكان وحيد، اللهم ارزقهم حياة طيبة وعيشة رضية، واجعلهم متتبعين على الحق والبر والتقوى يا ذا الجلال والإكرام، اللهم انصر إخواننا المجاهدين والمبلغين في كل مكان وحيد، اللهم كن لهم قولا مناسبا ومعينا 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 يا اللهم اشفي مرضانا ومرضى المسلمين اللهم إسمي سائر مولانا عباد الله اذكر الله ذكر كثيرا وصدق الكتب واسيا اللهم ارحمنا وارحم المسلمين جميعا اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين جميعا اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل لم الله ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر